السلام عليكم. كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير وفي صحة جيدة ان شاء الله. اليوم غادي نصاوب لا راتاتouille parce qu'il me reste des légumes que je dois liquider avant mon prochain marché. Donc voilà, je vais faire une ratatouille avec ce que j'ai. Normalement c'est ça les composantes, sauf que هاد القريعه شويه بحال كحالت شويه من القشره، قطعت نقيتها. نورمالمون ما خصهاش تنقى، خصها تبقى بحال الدنجال. فوالا دونك غادي نحتاج مطيشه والقرعه والفلفله الخضراء والفلفله الحمراء والدنجال. هادو هما المكونات ديال لا غاتاتوي. خاصني نقطع، كنقطعهم. خصني نكحز الكاميرا باش تبان لكم، ولا نكحز هذا. كنقطع الخضراء ما تكونش رقيقه، بحال دابا هادي هكا على 3 لوط سونس، لان خصها تكون مقطعه شويه كبيره، حيت ملي تذوب تتجي هي هذه صافي تذوب. ملي تطيب تتنزل. غادي نقطع الدنجال. يلا هاد راسي تنقطعو شويه صغير لان تكون هذيك ديالو قاصحه. ماتنا غادي نقطع القرعه على 4 وعاوتاني هكا، ماشي صغيورين. انا جمعت كاع اللي عندي، من نتوما غادي ديروا على حسب عدد الاشخاص اللي غياكلوا، وعلى حسب بحال دابا بياسه من الحاجه او 2 بياسات من الحاجه. ما كملش هاد البصله. اما وحده كبيره اما 2 صغار، او وحده موينه وحده صغيره. انا درت 2 على وداش الخضره كثيره. غنكمل هاد القرعه حتى هي. هذه ما قدرش نمشي لها دوك الطويات. عندي هذا تيدخل في هاد لي كرو، غير حيت بدات تتلوى شويه، وما نورمالمون تنخليها نورمالمون 2 فلفلات كفايه. غير انا هذه باش ما تبقاليش درت 3. ملي تنبداو نطيبوها تنهبطوا عليها العافيه المينيموم حتى تتطلق مطيشه الماء ديالها. فاش فيه غادي طيب المطيشه والبصله، ومن بعد عاد شنو هذاك الحال راني خليته. عاد نزيدو عليها باش تنشف، باش طيب وتنشف، تكمل الطياب وتنشف في العافيه. وما خصهاش تولي بحال زعلوك، تولي هاريه. خصها تبقى باينين لي مورسو، كل حاجه بوحدها. دابا هذه غادي نحيد منها الزريعه باش تبقى غير مطيشه. باغ كونط مطيشه غادي ندير 2 صغيورين باش هما اللي يطلقوا الماء دغيا، و2 الاخرين غادي نخليهم حتى هما موصيات كبار.
فوالا نخلطها باش تخلطوا مع بعضهم لي غو. Et maintenant je fais le reste de la tomate. كان عندي لي صوتوز كلهم رميتهم لان تكلت ليهم هذاك الطفال ديالهم. ونورمالمون بتيت ابتي خص الواحد يبدا يحيد كل مره يشري وحده كل مره يشري وحده حتى يحيد هاد الطفال لانها راها مضره بزاف. وكترسو حنا ملي تنبداو نغسلو ونحكو وتيطير لها داك لاكوش الفوقانيه. اشتي سوا لا بيير سوا دي بوال فيهم لا بيير من الداخل سوا الوغ سوا بحال هادو البنات. هادي كاين لا مارك بريستيج تدير هادو وكاين دوطخ مارك راها غليظه ديال الالومنيوم ديال لينوكس ماشي ديال الالومنيوم باسكو الالومنيوم حتى هو مضر. دونك بحال هادو اللي خصني نشري الواحد بتيتا بتي. انا شريت وحده وغنبقى نشري. شريت هادو باش هادوك الاخرين هادوك المصيبات ما يحكوش بعضياتهم كديروا لهم هذا الفرق بيناتهم جوستومون باش ما يتحكش هذاك الطفل ديالهم لانه مضر بزاف. الا مشات تحك الا بداتها تحكات غير الترمه لان elle devient encore plus nocive المقله. دونك فوالا كملت. كاين لا تومه لا والو. غادي ندير فيها شويه د الملحه بدعت الضروره نزيد من بعد ما كندير فيها والو غير نضوط حتى كيدخل هاد الطياب وطيب عاد كنديرو لي بزار. دونك دابا غادي نشعل عليها وغادي ندير فيها كاس د الزيت. كاس ديال الزيت نحيد هذا اللي هنا دابا غنشوفو واش طاب. هذا البنات لو بوارو طيبتو على فابور. Ça c'est l'asperge du pauvre. Les parties vertes là, c'est ça ce qui contient le plus. C'est ce qui contient le chlorophylle. Et donc voilà, ça va refroidir et ça sera notre salade. Je change la salade aujourd'hui exceptionnellement pour liquider ce que j'ai dans le réfrigérateur avant le marché. Donc voilà, on va attendre que ça cuise un peu et après je reviens vers vous. Voilà البنات هي بدات تنزل شويه دونك مره نقلبوها هكا باش اللي الفوق يولي لتحت واللي لتحت يولي الفوق. ها هي طلقت الماء دابا غادي نجهد عليها شويه العافيه ماشي نديرها افون ولكن غادي نزيد على اللي كان باش تجي مع الطياب مع النشوفيه ما تبقاش طيب وتبقى فازقه. allez je vous vois après ان شاء الله. فوالا البنات شفتوا الطراف كبار غادي ندخلها الطياب. دابا غادي ندير لها البزار. فوالا جو مي لو بوافر ابخي نحرك باش يدخل بارطو. لاحظ دابا باقا شاده راسها. هانتوما البنات لو ستاد ديال لا كويسون. فهاد لو ستاد هذا درت البزار ما كنتش كنسجل. درت البزار وقلبتها باش يدخل البزار بارتو
الملحه ما غاديش نزيد، غنخلي داكشي اللي درت، واللي بغى الملحه يزيدها في اتابل، وغادي نخليها تزيد مازال شويه، وعاد نعريها باش تنشف شويه. فوالا البنات، ها هي ملي عريتها نشفت. شوفوا لو فون ديال المقله ما كاينش فيه الماء، نشفت. وها هي طايبه. ها هذه القرعه، اوف، هذا الدجاج طايب. بيان سور لو ريست راه هو اللي ضعيف، غادي يكون طاب كثر، الفلفله وكل شيء. دونك كتكل هكا، ما كتكلش بحال زعلوك هكا، تتجي زوينه، وكل واحد يزيد فيها اللي بغا. هي كتدار الاصليه، تتدار بالبزار والملحه سيتو، ما كاين لا تومه لا والو. التومه هي البصله دابا هنايا. دونك فوالا الي بريت، غنحيدها بالعافيه. Et puis on va l'accompagner de côte de veau. غسلتهم درتهم يقطروا باش ما يطلقوش الماء ويطيبوا مزيان. فوالا البنات، جو في فيغ لا فيوند. هي طلقت، خصها تكون فريمون ناشفه، لان غنديرها في هذه شوايه تتشوي. جهدت عليها العافيه حتى سخنات. دابا غادي نقص واحد درجه. فوالا دونك غادي نديرهم هكا. الوغ ملي تديروا اللحم، حتى ولو في مقله عاديه وكدهنوها غير بلا بغوص بشويه ديال اللبان، كتخليوها تسخن مزيان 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 حتى كتسخن، عاد كتحطوا فيها اللحم. قلت لكم ديجا اون فوا. وخصيزيغ لا فيوند باش ما تطلقش. الا درتو لها العافيه قليله وحطيتوها تو سويت في مقله بارده، كتبقى تطلق الماء ديالها. دوكو ملي كتجيو تاكلوها كيكون لا فيوند كتكون سيش بحال اون سوميل. Donc هاد لا فاصون هادي il est saisi sur un côté, après on la retourne pour la saisir de l'autre côté, et une fois il est saisi ما يهبطش منها الماء، ديك الساعات عاد تنقصوا عليها العافيه باش تطيب من الداخل. فوالا هانتوما ما كايناش قطره ديال الماء، بقى نكدو ديال اللحم ولا الدم. دونك elle a été saisie من هاد لو كوتي، je vais la saisir de l'autre. une fois نشوفها سيزي، ديك الساعات غادي نقص العافيه ونخليها باش يدخلها طياب لداخل. واللي كيبغي السينيا راه هاد لا فاصون هادي une fois il est saisi ça y est c'est fini. هذا شويه. Voilà, il a été saisi de l'autre côté aussi. Parce que هذا شويه صغر من هذا، donc il a été saisi plus vite. Je vais essayer de faire une entaille هنايا parce que كاين واحد لا بو qui empêche هذا de toucher المقله. Voilà. Donc دابا voyez elle était à 9. دابا غادي نديرها 4 ولا 5 ونخليها طيب من الداخل. 4 جينيا 4 باش دابا يدخلها لا كويسون، تدخلها من الداخل.
فوالا دخلها طياب دابا كنحلها هكا من الداخل، تلقى الطياب داخلها. نخليها تزيد شويه، سيرتو هاد الكبيره هي اللي دوموند بلوس دو كليسون. encore moins، ما تزيدش تحمر من الوجه، باغ تدخل لها الطياب من الداخل. ها هي تطابت من الداخل. C'est bon. دونك ها هي هذه طيبه. غادي نحط حداها لو ليغوم. فوالا لا غاتاتوي. ها هو دا لو بلا ديالنا. La ratatouille, c'est le plein de légumes, c'est bon. En ne mettant pas هذاك الشيء ديالنا حنا العرب، قوة لي زيبيس، فيها غير الملحة فيها غير الملحة والبزار. ملي كديروا بزاف لي زيبيس ça dénature le goût des légumes. Donc هنايا vous sentez chaque légume à part, vous sentez le goût ديالو. كنتمنى تعجبكم، وما تبخلوش عليا بلي لايك وبلي كومونتير. والناس اللي كتشوفني اول مره كنتمنى تابوناو عندي وتحضروا على الجرس باش يبقاو يجيكم لي فيديو ديالي. شكرا، خليتكم في امان الله وحفظه.